صالو لي زعمي، معكم عماد نيتي. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نكتبوا اون لتر دو فو ولا رساله تهنئه. غنشوفوا واحد المنهجيه زوينه غادي نعطيها لكم، حفظوها، تبدلوا غير هذاك الشيء اللي غادي نوريكم ان شاء الله باذن الله. هذه الرساله هذه تتحط للناس ديال الثالثه اعدادي ديال الكطريه، تتحط لهم في الامتحان ديال الدوره الاولى. غادي نبداو على بركه الله. غادي نشوفوا اول حاجه الشيما ديال اون لتر. اون لتر كيفاش تتكون الشيما ديالها، كيفاش تنكتبوها. حيت كل حاجه تتكون عليها التنقيط، فهمتوني؟ يعني ما خصك تزقل والو. نبداو باول حاجه تتكون على الفوق على اليمين ديال الرساله، تتكون ليو اي دات. ليو اي دات، عقلو. ابخي تنهبطو، تنبداو هنا تتكون انتربيلاسيون ولا سميتها ولا فورميل دابيل. فورميل دابيل. ابخي عندنا هنايا كور دو لا لتر. كور دو لا لتر جسم الرساله، هنا فين تيكون هذيك الرساله اللي باغي تصيفط انت. ابخي لتحت تيكون عندنا فورميل دو بوليتيز. فورميل دو بوليتيز هو باش تنساليو الرساله. من بعد غادي نعطيكم شي اكزومبل كيفاش تشوف. ابخي على فان تتكون عندنا لا سيناتور. سيناتور ديال هذاك اللي صيفط الرساله. غادي نديرو واحد الاكزومبل، واحد المنهجيه خدموا عليها، حفظوها، غتبدلوا غير شنو نوريكم ان شاء الله. فوالا كيف تتشوفوا عندنا هنا الفوق كازابلانكا لو 15 ديسمبر 2019. كازابلانكا هو ليو، ابخي عندنا لا دات، فهمتوا؟ ليو اي دات. تنهبطوا عندنا شير امي. فورميل دابيل، هذا سميتو هو فورميل دابيل. شير امي، شير عماد، على حساب لما بغينا نصيفطوا هذيك الرساله، فهمتوا؟ هذا تيتبدل. اللي بالحمر هو اللي تيتبدل في هذه الرساله هذه. اللي داير لكم بالحمر هو اللي تقدروا تبدلوه. اما انت باقي غير حفظوه وغادي تضمنوا النقطه ان شاء الله في لا ليتر دو فو باذن الله. ابخي تنمشيو تنبداو في هذيك الرساله. اون سيت اوروز اوكازيون دو. هذا اللي بين قوسين هو السوجي اللي تيعطيوك انت النهار ديال الامتحان. مثلا قال لك مارياج، غتبدا تقول له اون سيت اوروز اوكازيون دو فوتر مارياج. لا عطاك لا نيسونس ديال شي واحد، تتقول اون سيت اوروز اوكازيون دو لا نيسونس. عطاك لا نوفيل اني، عاوتاني تبدلها دير لا نوفيل اني. ابخي تتكمل الرساله بكل بساطه، تتقول جو سوي تري heureux de vous présenter mes sincères vœux de bonheur et de prospérité, que votre vie soit pleine de joie et d'affection et votre foyer soit illuminé d'amour et de satisfaction. هادو ما تبدلوهمش، من الاحسن هادو زوينين مقادين ناضيين. اعطوك اي سوجي كيف ما بغا يكون تحط له هادشي هذا، فهمتوا؟ يعني شنو تتبدل انت؟ تتبدل غير هادشي اللي بالحمر، تختار السوجي اللي عطاك. واش عطاك مارياج، عطاك نيسونس، عطاك نوفيل اني، عطاك شي موضوع اللي بغى يعطيك، كتحط له انت هذاك. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هنا قلنا له جو سوي تري heureux de vous présenter mes sincères vœux de bonheur et de prospérité. انا فرحان حتى نقدم لك احسن التمنيات بالسعاده والفرحه والارتياح. que votre vie soit pleine de joie et d'affection، وحياتك تكون عامرة بالأفراح والمسرات. et votre foyer soit illuminé d'amour et de satisfaction، والمنزل ديالك ولا زعما الحياة ديالك هي هذه تقريبا بحال الحياة تكون مشرقة ولا منورة بالحب والنجاحات. ابخي تنمشيو لهاد فورميل دو بوليتاس، هذه هي باش نساليو في الاخر. تنقولوا مثلا نقدروا انا درنا هنا فيليسيتاسيون اون دوزيام فوا شير امي. تقدر تقول له غير فيليسيتاسيون شير امي، فهمتوا؟ تقدر تقول له جو تومبراس شير امي، تقول اتري بيانتو شير امي، على حساب انت شنو بغيتي تقول له بالضبط، فهمتي؟ على حساب هذيك الفورميل دو بوليتاز اللي بغيتي انت دير. دابا نعطيكم دي زيكزامبل ديال الفورميل من بعد، دي فورميل دو بوليتاز اللي نقدروا نبداو نديرو، ولا لي فورميل دابيل اللي نقدروا نبداو نديروهم. ابخي عندنا على فان سينياتور. لا سينياتور تتقول مثلا طون امي عماد، مثلا انت سميتك عماد تكتب طون امي عماد، زعما صديقك عماد، ولا طون امي شي سميه. فهمتوني ولا فهمتوش؟ هذه هي احسن منهجيه تقدر تعتمد عليها في اون لاتر دو فو. رساله تهنئه، حفظ هذه على حسابي، غادي تضمن لك، تحط لك غادي تضمن النقطه بكل بساطه. شنو تتبدل غير اللي بالحمر، واللي بالحمر ماشي. دابا هاد الشيغ امي تقدر تخليها، هاد فيليسيتاسيون اون دوزيام فوا الشيغ امي تقدر تخليها. ها اللي خص يتبدل بالاساس هذا واحد فيهم، حيت لا عطاك مارياج ما يمكنش انت هو يعطيك مارياج دير له انت نوفيل اني، ما يمكنش. يعني تتبدل هذاك الشيء اللي عطاك. اما هادشي اللي بالكحل غير حفظوه، اهم حاجه سير حفظوه وتجاوب عليه، غادي تجيب واحد النقطه واعره ان شاء الله في الاكسبريسو اكريت. تقدر تجيب 10 على 10 في الاكسبريسو، ولا تحطوا عليه 8 تجيب 8 على 10. ابخي هنا كاين لا سيناتور، تكتب سميتك، تكتب طون امي عماد، ولا
على حسب السميه ديالك نتايا. فهمتوا؟ تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه. هذه هي احسن منهجيه لكتابه رساله تهنئه ولا لا ليتر دو فو مع ايمان زنيتي. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش تخليو لي دي بروبوزيسيون، تبروبوزيو تخليو لي دي كومونتير كي جاكم لا فيديو، تبروبوزيو عليا دوطخ سوجي، ونتشافوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي ندير لكم اون ليتر، غندير لكم عاوتاني منهجيه اخرى ديال لا ليتر دو كوندوليونس ولا رساله تعزيه، حيت هادو اللي تيتحطوا، تتحط لكم يا اما رساله تهنئه، رساله تعزيه، ولا رساله شخصيه. المهم هادو اللي تيتحطوا لكم في الامتحان، غادي نحاول نديرهم لكم ان شاء الله باذن الله، ونعطيكم منهجيات بسيطه كتقدروا غير تحفظوهم وتجيبوا نقط رائعه باذن الله. كان معكم عماد زنيتي. ما تنساوش تخليو لي كي جاكم الفيديو تبروبوزيو عليه دوك سوجي، ونتلاقاو في الفيديو الجاي باذن الله. السلام عليكم.